تعالي الله يرضى عليكي. شو عملتي لنا اليوم تحلاية مناسبة لشهر اليوم؟ رمضان؟ عملت لكم تحلاية لومباسادور او حلوة الكاسات كما نقولها احنا في الجزائر. اول حاجه نحتاجوها الكاتو الكاسات او الامباسادور، يعني هي اسمها امباسادور لكن احنا كي كنا صغار نسميوها كاتو الكاسات. زوائد الكيك، يعني اذا عملتوا كيك وبقى لكم الزوائد يعني مشان ما تكبوه، يعني كي لا ترموه، نحتاجوا هاد القطع، تعملوا بهاد القطع الصغيره. شوفوا، واذا ما عندكمش الزوائد ممكن تعملوا نتوما كيكه بحبه من البيض. هذه التحليه فيها مرحلتين. المرحله الاولى هي كريم باتيسي او كريم الباتيسري كيما نقول. نحتاجوا كاسين من الحليب، كاسين ونص، انا عملت كاسين ونصف من الحليب، 3 ملاعق كبيره من السكر، 3 ملاعق كبيره كذلك من النشا، وراح نحط انا فانيليا فقط. الكريم باتيسي تنعمل بحبه بيض لكن انا اليوم حبيت نحط لها. بعد ما حطينا المكونات كامله نحركوا بارد في بارد، نحطوها فوق الغاز وما نتوقفوش من التحريك حتى نتحصلوا على قوام يكون متماسك. بعد ما حركنا تحصلنا على هذا القوام الكريم، يعني مثل المهلبيه سائل، صح؟ لا مش نعملو، نجيبو صحن ونحطو فيه الكريمه تاعنا كريم باتيسي ونخليوها تبرد تماما. لازم تبرد. هاد التحليه احنا نحبوها بزاف، خصوصا احنا كي كنا صغار في الجزائر. نعم. نروحوا عند اللي يبيع الحلويات ونقولوا عطينا الحلوه تاع الكاس، ما كناش نعرفوا انه اسمها امباسادور. نعم. كنا نسموها الحلوه تاع الكاس. نجيبوا هذا البابي فين او الكيس الشفاف، ودائما كي تغطيو خليو الكيس يلامس الكريمه باش ما تعملكمش هذيك الطبقه، ونخليوه يبرد تماما لانه راح نضيفوا له مكون، وهذا المكون اللي راح نضيفوا له ليه لازم يكون الكريمه بارده تماما. نجيو للمرحله الثانيه اللي هي صوص الفراوله او كولي الفراوله. نجيبوا فراوله، انا جبت قليل لانه الكميه تاعنا صغيره، ملعقه كبيره من السكر، نضيفوا ملعقه كبيره من الماء ونحطوها فوق الغاز يعني على نار قليله ونخليوها 10 دقائق. بعد 10 دقائق شوفوا تحصلنا على هذا الخليط. انا حبيت نهرسه فقط هكذا، يعني خلوا الحبيبات واضحه. شوفوا، ونخليوها كذلك يبرد تماما. بعد ما بردت الكريمه تاعنا نجيبوا 4 ملاعق من الكريم شانتي، ونجيبوا المضرب الكهربائي ونبداو نخلطوا. هنا شوفوا هذا هو الكريمه تاعنا، شوفوا قوام رائع. انا هنا واش حنعمل، تحبوا تخلوها كيما راهي بهذا اللون، انا راح نلون نص زهري ونص نتركها بيضاء، من بعد راح تشوفوا علاش. كيما راكم تلاحظوا انا قسمت الكريمه تاعنا نصفين، هنا حطيت الابيض وهنا حطيت له الملون الزهري ونخلطه. الان نجيو نطبقوا الكاسات تاعنا او لومباسادور تاعنا. نجيبوا كاسات التقديم. اول حاجه نجيبوا كوليي الفراوله، صوص الفريز يعني. نعم، نحطو من تحت. نجيب الكيك تاعنا نصفيوه هكذا شويه في الكاس. شوفوا هنايا عبينا القليل من الكيك ونشربوه بحوالي ملعقه صغيره من عصير البرتقال، ولا حتى اذا ما كانش عندكم ممكن تعملوا القطر اللي هو الشربات. بعدها نجيبوا الكريمه تاعنا ونحطوها في الكاس تاعنا. بعدها نجيب الفراوله اللي قطعناها، يعني اي فراوله يعني ولا اي اسمها فاكهه. ايوه حنقول لك اي خضره، اي فاكهه مقطعه تحطوها فوق الكريمه. ايوه. بعدها نرجعوا نضيفوا البسكوت تاعنا او الكيك ونرجعوا تاني نشربوا بحوالي ملعقتين صغيره فقط، ونضيفوا كذلك صوص الفراوله او كوليي الفراوله هكذا فقط باش تعطيكم هذيك النكهه، يعني كل ما تاكلوا راح تاكلوا الصوص وهذا المزيج الرائع. من بعد نجيب الكريمه الزهري تاعنا ونكمل من الفوق. شوفوا الكاس تاعنا كيفاش عملته. الان راح نكملوا الكاس التقديم تاعنا وراح يكون التزيين مختلف، معناتها كملوا الفيديو باش تعرفوا التزيين. وكان هذا هو الشكل النهائي للتحليه تاع نهار اليوم اللي هي لومباسادور او حلو الكاسات كما كنا نقول لهم احنا في الجزائر. ان شاء الله تكونوا حبيتوا هذه الوصفه، تجربوها وتعطونا رايكم خصوصا في السهرات الرمضانيه. وما تنسوناش من اللايك والشير والكومنت، وشاهدناكم في الجنه.